أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله. سبحان الله سبحان الله سبحان الله. الحمد لله الحمد لله الحمد لله. الله أكبر الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله. يا رحمن يا رحيم يا غفور. باسمك اللهم أموت وأحيا. أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله. سبحان الله سبحان الله سبحان الله. الحمد لله الحمد لله الحمد لله. الله أكبر الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله. يا رحمن يا رحيم يا غفور. باسمك اللهم أموت وأحيا. أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله. سبحان الله سبحان الله سبحان الله. الحمد لله الحمد لله الحمد لله. الله أكبر الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله. يا رحمن يا رحيم يا غفور. اسمك اللهم أموت وأحيا. أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله. سبحان الله سبحان الله سبحان الله. الحمد لله الحمد لله الحمد لله. الله أكبر الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله. يا رحمن يا رحيم يا غفور. باسمك اللهم أموت وأحيا. أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله. سبحان الله سبحان الله سبحان الله. الحمد لله الحمد لله
الحمد لله. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. يا رحمن يا رحيم يا غفور، باسمك اللهم أموت وأحيا. أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله. سبحان الله سبحان الله سبحان الله. الحمد لله الحمد لله الحمد لله.